die hegelte Tür für Kanada. اتمنى ان انتوا تكونوا شايفينها كويس. وسامعينها كمان، ده اعتقد ده وز او حاجة زي كده. المشكلة اللي كان فيه من شوية صقور، الصقور دي كانت عمالة بتلف حوالين السرب ده علشان اعتقد تصطاد منه يعني، او نسور مش عارف طبعا، مش قادر احدد من مكاني من هنا يعني.